مو برد عليك هون ابن عمي؟ لا مو برد، إذا بردانة فوتي لجوا. لا ما بدي فوت لجوا، بدي أقعد معك. عادي. هلا ليش هيك عم تحكي معي؟ من يوم ما تجوزنا وانت لا طايقني ولا طايق العيشة معي، شو في؟ شو هالحكي؟ ايه لأنه هيك. يعني شو بدك مني؟ كل ما فوت على البيت دق لك وغني لك وارقص لك؟ هاتي الدربكة. أنا ما قلت تغني لي وتدق لي وترقص لي. لا شو بقى؟ اللي بيناتنا كبير كتير. وأنا حبيت وأمنت فيك وأعطيتك كل شيء. وأنا قدها، بس أنت لهلا ما أعطيتيني كل اللي بدي إياه. شو هو؟ اتركيني هلا، السوق واقف والشغل دائم، مشان هيك أنا ضايج. بدك شيء؟ لوين؟ رايح على القهوة، ترجيلي مو ظابطة لأنه. يكون قصده هالولد؟ لكن ليش الواحد بيتجوز؟ مو مشان يرخي له ولد يحمل اسمه لك عمار. ماني مصدقك صاحبي، لا تزعل مني، انت طلعت ايد من قدام وايد من ورا. بالمشرمحي هاي الجوازة خرطي. بتعرف لو مانك صاحبي ورفيق عمري كنت شرطتك نصين. زعتر لا تحاسبه. أمرك ضباح.